بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. ألف لام تلك آيات الكتاب الحكيم. سبحان الله ما شاء الله. هدى الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم سبحان الله سبحان الله. أولئك على هدى من ربهم سبحان الله. وأولئك هم المفلحون. سبحان الله ما شاء الله. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة جميل، أحسنت ما شاء الله. ما شاء الله. الله الله الله. أولئك على هدى من ربهم. الله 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 الله. وأولئك هم المفلحون. الله.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحان الله ما شاء الله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا الجمال سيدي، هذا الجمال. أولئك لهم عذاب مهين. الله ما الله شاء الله سبحان الله. ما شاء الله. هذا الجمال. أولئك لهم عذاب مهين. الله سبحان الله. وإذا تتلى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سيدي، والله ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله، جميل. فبشره بعذاب أليم. سبحان الله سبحان الله. اللهم اغفر. فبشره بعذاب أليم. اللهم احفظنا منه. فبشره بعذاب أليم. سبحان الله سبحان الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم
ايدي حجاز، ايدي حجاز. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، جميل، احسنت. فبشره بعذاب أليم اللهم افدنا منه، اللهم افدنا منه. इसको मैंने कहा हिजाज पढ़े, हिजाज पढ़ रहे देखें, इसको कहते हैं मैडम बम। فبشره بعذاب أليم ما شاء الله، جميل، ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. سبحان الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خالدين فيها وعد الله حقا نعم نعم نعم، ما شاء الله. وهو العزيز سبحان الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. أحسن. خلق السماوات بغير عمد الله الله الله، سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. خلق السماوات بغير عمد الله سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله ما شاء سبحان الله. الله. خلق السماوات بغير عمد الله
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله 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 أحسنت ما شاء الله إيدي ما شاء الله دي بنتي كمال كمال ما شاء الله كمال كرم الله أكبر هذا خلق الله سبحان الله. هذا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يدي شعبان. أحسنت ما شاء الله هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه سبحان الله. بل الظالمون في ضلال مبين